ولكن حنا كنا كنهضروا مثلا على الاصالة ديال هذه البلوزه. البلوزه. لان البلوزة انه كانوا كيقولوا لنا بانه الانتاج ديالو جاية من زعما جاية من الجزائر. هي دخلت على طريق الجزائر. فعلا، هذا هو النقطة اللي بغينا نوصلوا ليها. وما نكروش هذه المسالة هذه لان نعم. ولكن ملي كتحط. والتحيه عالية لاخواننا الجزائريين اللي مدونا بهذا التراث فعلا. في احسن الاحوال، مرحبا معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم البلوزة الوجديه العريقه. المهم كنتو في المرة الاولى ما عجبكمش الاثمنه، ما عجبكمش الموديلات، ودائما في البحث على البلوزة الجزائريه، البلوزة الوجديه. مرحبا بكم. بصح اختي، شوفي البلوزة زوينة الصراحه، مخدومة عامره. toujours من l'Algérie، toujours من وهران. ظهر وصدر، ياك؟ لا، غير صدر. غير الصدر. لان الصدر كبير. عامرة البنات هانتوما. بالنسبة لهذه؟ هذا وجديات كيعرفوا باللي هاد الثوب سميتو المنسوج. منسوج. alors حنا دائما كنجيبو داكشي من الجزائر. هذا منسوج ديال العشعاشي، منسوج ديال العشعاشي من تلمسان، منسوج الحر، كدير 70,000 بها بالحزامه. ديال البيع. ريس ديال تلمسان، ماشي ديالنا حنايا. هذا المنسوج مخدوم عامر هنايا وفيه المنديل. alors هذه العروسة منين تخرج من الحمام، كيديروا لها الحمام، قاطين هما التقاليد، كي تخرج من الحمام في داك الصاله يلبسوا لها المنسوج ضروري. كيعرف انا دايرة غير هذا سميتو الزروف. انا دايرة غير واحد لان حنا في وجده، وهذه فيها الصدر والظهر، كلشي عامر، خدمة تبارك الله ديال الوهرانيات. واليدين، غير اليدين حتى هما بلاكا قدهم قداش. كبيره. واه. هذه بشحال اختي؟ هذه اختي 120. 120، وفيها واحد كلشي نقي. تويشيات هنايا لتحت حتى هما 120,000، بها بالزروف ديالها، بداك كي قلتي له هذا. هذاك المنديل ديالها. المنديل، واه، المنديل ديالها. والزروف. 120. toujours منين نقول لكم المنسوج عرفوا بداك المنسوج الحر ديال تلمسان شنو ما هذه. يضيعش. هنايا. هاد البلوزة كذلك حتى هي الصدر ديالها مهران، المتانه والنوع ما كيخدموش هنايا les hommes النوع، الا كانوا جاو شافوا الموديل وبداو يخدموا. القوام معمر معمر. واه، القوام ديال الوهران في ال marché de gros كاع، باش نقول لكم نيشان حيت كنا نمشيو. راه حتى هي 3 pièces assortie. هذه زوينه، هذه لالاهم حتى هي هنا الصدر. الصدر وداكشي. واه. هذه كذلك الثوب ديالها نحلف عليه انه من وهران. داك الساعة ما كانش الثوب ديال في وجده، ما كانش كاع كاين الثوب هذا سميتو الدونتيل. خدمت هاد le bleu bleu ciel وخدمت la rose، la rose في استعطرت la jeune fille. هذا عنده حتى هو عنده الصدر به بالمجبود ومرصع ب les perles. انا رصعته المجبود مخدوم وهران وسميتو وفي اليدين. اليدين هما فيهم هذيك الزواقه. وفيهم زوزو، انا رصعته ب les perles. اللي كنقولوا الحايك، الحايك عنده واحد العلاقة مع البلوزه. البلوزه، المراة الوجديه تفنت في البلوزة من سنوات الثلاثينات، الاربعينات، وغاديه وكتفنن. ملي كنقولوا كتفنن، فيها فن الثوب واسم الثوب والحالات الثوب. ولا هضرنا على البلوزة الوجديه، عندها تاريخ قديم، دخيله من ضمننا من المنطقة الجزائريه، هي دخيله ومعروفة بها المنطقة الشرقيه.